ها ابو ناصر. هلا. السلام عليكم. عليكم السلام. حياك حياك. مشكور مشكور، انا مرتاح. حياك، يمكن وجهك خير علي اليوم. جزاك الله خير. يلا دعواتك دعواتك. ايش فيك يا ابو ناصر؟ ما فيني شيء ما فيني شيء، توكل الله يوفقك ان شاء الله. ها دعواتك لي عيل. موفق ان شاء الله موفق. الله يا الدنيا، ود انه اخذها الكبير ما يعرف يسبح. شو اقول حق الناس؟ اخوي عبد الله ما يعرف يسبح، لكن اسبح. اذا صرت ريال وعرفت تسبح تعال اوقف قدامي وطالب بحقك.